السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان والاخوات، الناس اللي غادي تشوف هاد mini vidéo ولا short vidéo، اللي غادي نقول لكم راه صراحة اي واحد تيشد الطريق فعليه بجوج حوايج، واخا يكون هو مقاد الامور ديالو وال casque ديالو l'assurance كل المسائل ديالو هما هادوك، كاينه واحد الحاجة خاصك ديما تكون عندك كاميرا، يا اما تكون عندك تليفون ديرو في صدرك هنايا تبقى تصور به، ولا تكون عندك كاميرا. الا كان عندك المستطاع شري كاميرا واخا مستعملة، ديرها في ال casque، ديرها في الطوموبيل، ديرها في غتحميك والله حتى غتحميك، حيت بزاف ديال اللقطات وقعت، شي حاجة وقعت ليا، شي حاجة عشتها، شي حاجة حضرت ليها. طيب بنادم حكار تيشوفك انت قاد الامور ديالك، تتبغي انك اخف الضررين، ما تضر راسك وما تضروش هو. اما راه غتعطي راسو راس، تعيط على الكوستا المسائل ديالو كما قلنا، شي حاجة حضرت ليها، شي حاجة عشتها، شي حاجة، كل حاجة وكيفاش، كل حاجة وبلانها كي داير. هادشي اللي كاين الاخوان صراحة تيضر في الخاطر، والله الا تيضر في الخاطر والله. بنادم فاش تتبغي انك دير معاه المزيان، اما راه غتقول ليه شوف تبع l'assurance اخويا وهني راسك صافي ما تهضرش معايا، ولكن تدير انت اخف الضررين هو انك غادي تتعامل معاه وقضي الغرض، خسر شي حاجة غادي تخلصها عليه باش تكون نتوما مرتاحين. حتى هو فاش تيشوفك انت زوين تيبغي يغمق عليك، تيبغي يغمق عليك حيت انت زوين. راه كون كنتي خايب هو اللي غيطلب لك انه دير معاه مزيان. هادشي اللي كاين.